وصلت 16000 دولار، يعني 16 مليون. هادشي غير ما بين التيكيته ديال الطيارة وما بين الطوموبيل وما بين داكشي اللي غتخسر في الوطيل والماكله وداكشي في المغرب. السلام عليكم ورحمة الله. بان لي بزاف ديال الناس مهتمين بالموضوع ديال الديور وديال الاثمنه ديال الديور ومهتمين بهذه الولايه. المهم خلينا من الموضوع ديال الديور، ان شاء الله غنديروا عليه شي فيديو من بعد. اللي بغيت نهضر لكم اليوم اللي هو غيكون الموضوع ديال الساعه. عندك من هذا الشهر هذا والشهر الجاي غيكون الموضوع ديال الساعه، وحاليا راه شفت شي ناس بداو كيهضروا عليه، اللي هو التيكيتات ديال المغرب. كما كتعرفوا دابا شهر 4 وشهر 5 بزاف ديال الناس كيفكروا انهم يمشيو يزوروا العائلات ديالهم، خصوصا انه جاي العيد الكبير وجاي الصيف، فبزاف ديال الناس كيقلبوا باش يشريو التيكيتات ويهبطوا للمغرب. هذا الموضوع هذا كل عام كيتجبد تقريبا، فيه مشكل، فيه جدل كبير. حتى انا اضم صوتي للناس، لان كاين معاناه بزاف بالنسبة للتيكيت ديال الطياره، خصوصا هذا العام. هذا العام غيكون استثنائي، لان كما كتعرفوا كاين الحرب ديال ايران، فكنظن ان التيكيته غتكون غالية بزاف. التيكيتات حاليا دخلت قلبت باش ناخذ فكره، ما غاديش للمغرب انايا، واصله تقريبا 1600 1700 كما كتشوفوا، 1500 1300 الا بغيتي دير l'escale في فرنسا ولا مثلا في مدريد ولا في المانيا، ولا بغيتي تمشي direct راه واصل 1600. وكنظن انها الا تسنى بنادم حتى شهر 5 غتوصل 2000 دولار والصرف. فتخيلوا معايا مثلا الا كانت عندك واحد الاسرة متكونه من 4 ديال الاشخاص ولا 5 ولا 6، كاين مثلا اللي هو مرتو وعنده 4 ديال الوليدات، كاين اللي هو مرتو مثلا نديرو مثلا هو مرتو عنده غير 2 الوليدات وباغي يمشي للمغرب، ونحسبوا لها حسابيا بالستيلو والورقة، شوف في الاخر الحساب شحال يخرج لينا. حيت بزاف ديال الناس فاش كتقول لهم ما غنجيش للمغرب ولا مثلا راه التيكيته غالي، تيقول لك وحلا ودي التيكيته صاحبي ما بغيتش تمشي للمغرب. ولا المسالة ماشي مسالة ديال التيكيته، المسالة راه ديال تاثير الفراشة. راه التيكيته عندها بزاف ديال الحوايج تابعينها من موراها، راه ماشي غير التيكيته، راه تشريها وتمشي للمغرب، ولكن تابعينك بزاف ديال الحوايج. حنا نديرو مثلا نشدو نعطيو مثال بواحد الشخص عنده 2 ديال الوليدات، هو مرتو عنده 2 وليدات، 4 ديال الاشخاص. الا بغى يشري تيكيته وهبط للمغرب تقريبا نديرو لها حنا لا ما نغليو بزاف، ما نوصلوش 1600 1700 2000 دولار، نديرو غير 1500. 1500 الا ضربتيها في 4 كتعطيك 6000 دولار، 6 ديال المليون. نهضر بالمليون باش بنادم يعرف المعاناة ديال الجالية، خصوصا الجالية اللي عايشة هنا في كندا وفي ميريكان وفي مكسيك، المهم القارة الأمريكية. ما عرفتش الناس ديال الجابون تا هما واش كيعانيو بحالنا والشينوا، ما عرفتش. أسرة كتكون من 4 ديال الأشخاص، إلا بغيتي تاخد تيكيتا عندك 1500 6000 دولار اللي هو 6 المليون. دابا هادي غير الفلوس ديال التيكيتا. أرانا شنو تابع التيكيتا من موراها، والحوايج اللي خصك دي معاك، والحوايج اللي خصك تخسر في المغرب، والحوايج اللي خصك تخلي هنا، وزيد وزيد. نزيدو عليها تقريبا بزاف ديال الناس فاش كيهبطوا للمغرب ما عندهمش السيارات، كيضطروا انهم باش يكريو الطوموبيل في المغرب. الا كرا مده ديال شهرين، لانه غيجلس مثلا 6 و7 على 7 و8 شهرين، غتقام عليه اقل حاجة 3000 دولار، غتزيدها على 6 ديال المليون هي 9 المليون، 9000 دولار. اوكي، هادي هضرنا غير الطوموبيل في المغرب والطياره. ملي تبغي تمشي للمغرب خصك تعرف بانك الا كنتي كاري هنايا راه خصك تخلي الفلوس ديال الكرا، شهرين ديال الكرا. انا متاكد اسره متكونه من 4 ديال الاشخاص اقل حاجة يكون كاري بها هي 1500، حنا نديروها غير 1000 دولار، شهرين 2000 دولار، غتزيدها على ديك شحال قلنا 9000 دولار هي 11000 دولار. اوكي، حنا وصلنا 11 مليون. دابا نزيدو عليها المصاريف اللي غتخسر في المغرب. في المغرب ضروري خصك مثلا ما تاكل، تخرج، ريستورات، الوطيلات، سفر، المازوت، دور مع هذا، عطي لهذا، زيد من هنا، parking، صحاب الجيلي الصفار، وزيد وزيد. تقريبا نديرو لهم واحد اقل حاجة، ورغم انني متاكد انني 4 ديال الاشخاص غيخسروا اكثر، نديرو مثلا 5000 دولار. الا زدتيها على 11000 دولار وصلت 16000 دولار، يعني 16 مليون. هادشي غير ما بين التيكيته ديال الطيارة وما بين الطوموبيل وما بين داكشي اللي غتخسر في الوطيل والماكله وداكشي في المغرب. زيد عليها دابا داكشي اللي غتدي معاك كادوات والاصدقاء والاصحاب وكذا من هنا ملي دير لهم واحد 2000 دولار. الا زدتيها مثلا على 16000 دولار هي 18 المليون. شي بالستيلو والورقة. هادشي حسيت معكم غير الناس اللي عندهم 4 ديال الاشخاص. الناس اللي كيتكونوا من 6 ولا 5 ديال الاشخاص راه هادي كل ما زدتي الماء كل ما زدتي الدقيق، يعني مشاكل ديال بصح. داكشي علاش بزاف ديال الناس اولا بزاف ديال الاسر ما كيمشيوش للمغرب كل عام، كيضطروا انهم مثلا يمشيو عام وعام لا. بزاف ديال الاسر ومنهم انا في الصيف نقطع مثلا كروز تقام عليا رخيص، سيمانه مثلا في البهاماس في الكروز داك ال bateau كلشي مخلص 1000 دولار للشخص، مخلص فيها كلشي، الماكلة، تاكل تشبع، عندك البيت الناس ديالك، عندك المسائل، عندك الالعاب، وكتمشي كتعوم ومرتاح سيمانه. وعاوتاني تقطع واحد السيمانة واحدة اخرى في المكسيك وها انت بخير بدلتي الجو. ولكن راه التفكير ديالي انا ماشي هو التفكير ديال بزاف ديال الناس، لان كاين الناس اللي كيبغيو يمشيو يشوفوا العائلات ديالهم، كاين اللي عنده وليدات، وليداتو كيلصقوه انهم باش يديهم للمغرب باش يبدلوا الجو. شي علاش كونوا متاكدين انه هذا الشهر والشهر الجاي الناس غادي يوليو يهضروا على المشكل ديال التيكيتات، وغادي هذا الموضوع غادي يطلع للوجود، غيولي هو الترند. اتفق مع هاد الناس، لان الله يحسن العوان، واحد تلقاه مسكين كيضرب تماره العام كامل، جمعش هاد 18000 دولار اللي يديه يخسرها هو في المغرب. شحال من واحد يقول لك مثلا وعلاش ما تجيش مثلا في وقيته ديال البارد ولا ما تجيش، راه كاين اللي عنده وليدات كيشدوا العطلة مثلا في شهر 6 وشهر 7 اولا في شهر 7 وشهر 8، فكيضطر انه باش يمشي للصيف. الناس اللي ما مزوجينش هذوك راه حالتهم سهله، يعني يقدر يقطع تيكيتا يدير l'escale مع راسو في فرنسا ولا في مثلا في اسبانيا ولا في البرتغال، تقام عليه تيكيتا رخيصة ويمشي يدوز عطله رخيصة ويرجع في حالاته. ولكن المشكل هو الناس اللي عندهم الوليدات، وانا عندي اصدقاء اللي عندهم وليدات، عندهم ثلاثة الوليدات، اربعة ديال الوليدات، كيعانيوا من هذا المشكل كل عام.